السلام عليكم من جديد في معجم المصطلحات الإحصائية un vocabulaire des statistiques. On commence par la population الساكنة الإحصائية. La population, c'est l'ensemble de personnes ou d'objets équivalents étudiés. الساكنة الإحصائية فهي مجموعة من الأشخاص أو الأشياء المتكافئة تشترك في ميزة معينة وندرسها. Chaque objet d'une population s'appelle un individu ou unité statistique. كل عنصر من عناصر الساكنة الإحصائية فهو يسمى وحدة إحصائية. Les caractéristiques que l'on mesure s'appellent des variables. المميزات التي ندرسها فهي تسمى متغيرات. La série d'observations s'appelle série statistique. المتسلسلة الإحصائية. Le caractère الميزة المدروسة et la qualité étudiée chez ces individus. القيمة المدروسة عند الساكنة الإحصائية نسميه le caractère، يعني شيء مشترك بين جميع أفراد الساكنة الإحصائية. Il existe différents types deux types différents de variables. On a des variables quantitatives et des variables qualitatives. Les variables quantitatives, ce sont des variables numériques. هي متغيرات وميزة رقمية. كل شيء رقمي يحسب بالأعداد يوزن يمكن أن نربطه بالعدد فهو يسمى ميزة رقمية، ميزة quantitative. مثلا الوزن، مثلا السن، العمر، مثلا النقطة، فهو يعبر عنه بأرقام حقيقية. ثم بعد ذلك لي فاريابل كاليتاتيف، الكيفية، ميزة كيفية يعني ميزة حرفية، يعني لا نعبر عنها بأرقام وإنما بصفات حرفية بأسماء. des caractéristiques non numériques فهي ليست رقمية dans le sens où les opérations de base n'ont pas de sens. Exemple la nationalité، هذا مثال لميزة كيفية. مثلا الجنسية، مثلا مغربي، مثلا جزائري، مثلا سعودي، أمريكي، فرنسي، فهو ليس برقمي، فهو اسمي. religion مثلا الديانة، إسلام، كريتيان، etc. ou bien groupe sanguin المجموع فصيلة الدم، فهو أيضا c'est une variable qualitative. فهو مثلا نجد فصيلة الدم O، مثلا AB، مثلا O plus O moins etc. هذو كتسمى فصائل الدم، فهي ليست برقمية وإنما اسمية. Donc on a deux types de caractères. On a le caractère quantitatif، وهذا الكاركتر quantitatif فهو ينقسم إلى قسمين، فهو discret فهو متقطع، وعندنا أيضا متصل. متقطع مثلا النقطة مثلا ديال التلاميذ فهو متقطع. continue مثلا العمر أو مثلا الطول مثلا نجمعه في فئات في مجالات، يعني فهو مجالات متصلة. وعندنا النوع الثاني فهو لو كاركتير كاليتاتيف يعني كيفي. On prend un exemple. On a pesé 12 téléphones portables et on a obtenu les poids suivants. قمنا بوزن 12 هاتفا، الوزن بالجرام، وحصلنا على ما يلي 95. إذا عندنا كم من وحدة إحصائية؟ عندنا 12 هاتفا، يعني 12 وحدة إحصائية. كل هاتف استقصينا منه وزنه ووضعناه في هذه المتسلسلة، وفي الأخير عندما انتهينا حصلنا على متسلسلة إحصائية، يعني مجموع القيم التي تأخذها هذه الوحدات الإحصائية. Donc ces données, c'est-à-dire les deux masses, constituent une série statistique متسلسل إحصائية.
la population et l'ensemble des téléphones portables. الساكنة الإحصائية فهو مجموعة من الهواتف. ما الذي ندرسه هنا؟ لا ندرس البشر، لا ندرس النباتات، لا ندرس السيارات، ندرس هنا الهواتف، مجموعة هواتف تشترك في ميزة معينة وهي الوزن. Le caractère étudié est la masse des téléphones portables. الميزة المدروسة في هذه الساكنة الإحصائية فهو الوزن، والوزن فهو ميزة رقمية عددية، يعني كتعبر. C'est une variable quantitative. Les variables de caractère sont les 4 masses obtenues. قيم الميزة هي القيم التي يأخذها الوزن بدون تكرار في هذه المتسلسلة الإحصائية. يعني عندنا الهواتف اللي عندهم 90 غرام والهواتف اللي عندهم 95 غرام وكنحسبوهم. مثلا شحال عندنا من واحد عنده 90 غرام؟ عندنا واحد، يعني واحد هنايا. شحال من هاتف عنده 95 كيلوغرام؟ كنحسبوهم وكنحطوهم هنايا. شحال وهذا كيتسمى ليفيكتيف. شحال من هاتف عنده 100 غرام؟ هاد لي فاريابل هادو، هاد لي فالور هادو خصنا نرتبوهم من الأصغر إلى الأكبر إلى غير ذلك حتى نساليو هاد لا série statistique. Les valeurs extrêmes sont les plus petits et la plus grande des masses relevées. المطارف أو القيمة الدنيا والقيمة القصوى لهذه الأوزان هي أقل وزن وجدناه بالنسبة للهواتف هو 90 غرام بالنسبة لهذه الساكنة الإحصائية، أو بالنسبة لهذه العينة الإحصائية. وأكبر وزن وجدناه هو 105 غرام بالنسبة للساكنة الإحصائية. L'étendue, الامتداد. Et la différence entre la valeur la plus haute et la plus basse. الامتداد فهو الفرق بين أكبر قيمة وأصغر قيمة، يعني 15 غرام. يعني الفرق بين الهاتف الخفيف والهاتف الغير الخفيف هو 15 غرام في هذه المتسلسلة الإحصائية. ننتقل إلى l'effectif الحصيص. L'effectif هو le nombre de fois où la valeur apparaît pour cette série. يعني عدد المرات، مثلا فاش خدينا في المثال السابق 90 غرام، 95 غرام، 100 غرام، 105 غرام، كنحسبو هنا شحال من هاتف عنده 90 غرام كنحطوهم. لقينا مثلا واحد. شحال من هاتف عنده 95 غرام كنحطوه هنايا. هذا كيتسمى ليفيكتيف. ليفيكتيف بالنسبة ل 90 غرام هو واحد، ليفيكتيف بالنسبة ل 95 غرام هو انسي دو سويت. بالنسبة ليفيكتيف توتال، الحصيص الإجمالي هو مجموع الوحدات الإحصائية. والساكنة الإحصائية شحال فيها من فرد؟ فيها 12. بالنسبة للمثال السابق فيها 12 يونيتي. يعني إذا ليفيكتيف توتال هو ان يساوي 12 وحدة، سي ان توتال. بالنسبة للإفكتيف كومولي، الحصيص المتراكم بالنسبة لقيمة ميزة، سي لا somme d'effectifs de cette valeur avec la précédente. يعني مثلا كنجيو مثلا لقينا في هاد 95 غرام لقينا فيه مثلا 5. بغينا ليفيكتيف كومولي، يعني شحال من هاتف عنده على الأكثر 95 غرام. يعني كنجمعو هادي مع اللي قبل منها، 5 زائد 1 يعني هي 6 انسي دو سويت. غادي نتعمقو مزيان في هاد الأمثلة هذا في مثال نراه في تطبيق لنستوعب جيدا الحصيص المتراكم. لا فريكونس التردد فهو سي لو كوسيون c'est-à-dire la division de l'effectif de la valeur حصيص قيمة الميزة على الحصيص الإجمالي سوى l'effectif total. F يعني لا فريكونس يساوي N يعني يعني قيمة الميزة على الحصيص الإجمالي. هذا هو التردد. والتردد فهو نستعمله كثيرا لحساب النسبة المئوية. لا فريكونس كومولي فهو نفسه مثل ليفيكتيف كومولي.
إنما هنا نعوض l'effectif ب la fréquence c'est la valeur et la somme de celle qui est précédente. سنرى أيضا الحصيص لا تستعجلوا بفهم التردد المتراكم، سنستوعبه جيدا في مثال يأتي لاحقا، وسنستوعب جيدا ما هو الحصيص ما هو التردد المتراكم، ما هو الحصيص المتراكم. ثم ننتقل إلى النسبة المئوية. النسبة المئوية P فهو يساوي، عفوا هنا P فهو يساوي F في ماذا؟ في 100. يعني التردد في ماذا؟ في 100 باش يعطينا النسبة المئوية. التردد في 100 ده هو النسبة المئوية، لو بورسونتاج. لو مود المنوال. إلا خدينا واحد المتسلسلة الإحصائية كنشوفو فيها كنلاحظو فيها واحد الحاجة اللي كتيرة بزاف. هاديك الحاجة اللي كتيرة بزاف كنسميوه لو مود المنوال. سي لا فالور دو لا فاريابل لا بلو فريكونت، يعني الأكثر ترددا دو لا بوبولاسيون إيتودي. مثلا إلا خدينا مثلا في المغرب لا لونغ، يعني أولا مثلا لا غوليجيون. شنو هي الديانة اللي كثيرة بزاف في المغرب؟ الديانة الأكثر الرسمية فهي الديانة الإسلامية. هذه كنسميوها المنوال، يعني الحاجة اللي كتكون باينة في هذه الساكنة الإحصائية، يعني الحاجة اللي كثيرة بزاف في هذيك الساكنة الإحصائية. لا موين المعدل الحسابي، كنستعملو لا موين المعدل الحسابي. كنستعملوه فقط في لو كاركتير كونتيتاتيف، يعني كنستعملوه في الميزة الرقمية. Donc, la moyenne d'une série statistique est le quotient de la somme de toutes les valeurs de cette série par l'effectif total. يعني باش كنحسبو هاد لا موين هادي كناخدو مجموع الحصيص، كناخدو الحصيص ديال شي قيمة ميزة كنضربوه في قيمة الميزة. يعني تقدر تكون نقطة، تقدر تكون طول، يقدر يكون وزن، يقدر يكون السن، العمر، إلى غير ذلك. فاش كنجمعو هادشي هذا كامل كنقسموه على الحصيص الإجمالي، وهكذا نحصل على معدل حسابي، يعني بحال إلا قلنا يعني القيمة المتوسطة لجميع الساكنة الإحصائية. سنرى مثال. La moyenne. On peut résumer cette série par un tableau d'effectifs et de fréquents. خدينا مثلا في هذاك المثال اللي خدينا سابقا، خدينا هنا الأوزان ديال الهواتف اللي هي 90 غرام، لقينا فيها واحد الهاتف عنده في ليفيكتيف عنده 1 غرام، عفوا هاتف واحد هو اللي عنده 90 غرام، 4 الهواتف عندهم 95 غرام، 4 الهواتف عندهم 100 غرام، و3 الهواتف عندهم 105 غرام. وليفيكتيف هنا توتال، يعني مجموع الهواتف في الساكنة الإحصائية هو 12 هاتفا، يعني في المثال السابق. دابا إلا بغينا مثلا بغيت نديرو تذكير بعدا بالنسبة لو مود. المود هو قلنا هو لا فالور اللي عنده ليفيكتيف كبير بزاف، لا فالور دو كاركتير اللي عنده ليفيكتيف بزاف. هنايا شنو أكبر قيمة بالنسبة ليفيكتيف؟ هو 4. يعني الهواتف اللي كتار بزاف هما اللي عندهم 95 غرام و100 غرام. هذا كيتسمى ثنائي ثنائي المنوال بي مود، يعني فيه ثنائي المنوال. فاش كيكون غير أكبر، فاش كيكون عندنا قيمة وحدة هي اللي كبيرة بالنسبة ليفيكتيف كيكون عندنا أحادي المنوال، يعني غالبا كتكون عندنا متسلسلة الإحصائية أحادية المنوال، يعني حاجة وحدة اللي هي اللي كتكون كثيرة بزاف. أما في هذا المثال هذا اللي خدينا لقينا جوج ديال الحاجات هما اللي كثار بزاف، يعني الهواتف اللي عندهم 95 غرام و100 غرام. دابا غادي ناخدو هاد لا موين
المعدل الحسابي يعني بغينا نشوفوا متوسط الأوزان. إلا خدينا هاتف، ما هو المتوسط الذي سنجده؟ إذا شنو كنديرو؟ كناخدو قيم الميزة كنضربوهم في ليفيكتيف، يعني كنضربو هنا 90 في واحد، 90 مضروبة في واحد ها هي، زائد 95 مضروبة في 4 ها هي، زائد 100 مضروبة في 4 ها هي، زائد 105 مضروبة في 3 ها هي، مقسومة على الحصيص الإجمالي اللي هو عدد الهواتف الإجمالي في داك المثال اللي خدينا اللي هو 12. وفي الأخير كنحسبوا الباسط كامل، أسبقية لعملية الضرب، 90 في واحد زائد 95 في 4 زائد 100 في 4 زائد 105 في 3. الحاصل كنقسمو على 12 وشحال لقينا؟ لقينا هنايا 98.75. ردوا البال هنايا، لا موين راه تيكون ديما محصور، لا موين راه ديما تيكون محصور بين القيمة الدنيا والقيمة القصوى. إذا فاش خدينا هنا القيمة الدنيا للأوزان هو 90 غرام، والقيمة الكبرى القصوى هو 105 غرام. وديما المعدل الحسابي تيكون محصور قطعا بين القيمة الدنيا والقيمة القصوى لقيم الميزة في المتسلسلة الإحصائية. هذه نتيجة حتمية évidente. Merci pour votre attention.